السلام عليكم زبائننا الكرام. طبعا العرض الاول بالعراق، ايفون 15 برو دفتري، ايفون 15 برو دفتري. طبعا هذا مثل ما تشوفون قدامكم هذا الجهاز. طبعا الجهاز يجي 4 سيم كارتات، بالاضافة الى يدعم الشريحة، يدعم خط الامنية، يدعم الانترنت على الشريحة، جوجل، الفيس، الواتساب، التطبيقات، 4 سيم كارتات. الجهاز يجي ايفون الاصلي مثل ما تشوفون قدامكم، ايفون 15 برو الدفتري مثل ما تشوفون، بثلاث كاميرات مال تحقيقيه. طبعا تجي بالالوان الذهبي واللون البنفسجي واللون الاسود واللون السمائي المميز. طبعا زبائننا الكرام خلينا نشوفكم هذا هنا درع حافظه للجهاز مثل ما تشوفون قدامكم زبائننا الكرام. هذا درع مال جهاز مثل ما تشوفون قدامكم، هذا الجهاز وهذا الدرع، هذا درع على الجهاز. وهنا نشوفكم مكان ال4 سيم كارتات. شوفوا زبائننا الكرام 4 سيم كارتات بالاضافة الى رام، ذاكرته تجي 16 جيجا، وانت الرام بعد تدخل هي مثل ما تشوفون. هذا السعر كله اجى بسعر 55,000 والتوصيل مجاني لكل محافظات العراق. بالاضافة يجي وياه كرت الضمان من الشركة، كرت الضمان، وشرطنا ضماننا تفحص من المندوب. تجي الكرتونه مال الجهاز فقط شاحنة وياه، فقط شاحنة من شركة ايفون، بالاضافة الى كرت الضمان. وهذا الجهاز يجي بالالوان، سعر 55,000 والتوصيل مجاني.